السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مطبخ رشا المغازي. النهاردة هنعمل بسكوت بالكريم كراميل. دول 2 باكو كريم كراميل. هحط عليهم كوباية لبن الأول بارد، وبعدين هنحطه على النار. هندوبه الأول كده على البارد، وبعدين هحطه على بقية اللبن. الباكو الكريم كراميل بياخد 2 كوباية لبن، يعني احنا هنضيف هنا 3 كوبايات تاني غير اللي احنا دوبنا فيها الكريم كراميل. اول ما يدوب هضيفه على اللبن التاني واحطه على النار. وبنجيب بسكوت سادة بنكسره تكسير عشوائي يعني، وبعدين بنحط عليه بنحطه في الارضية بتاعت القالب او الصينية ايا كان اللي هتعمله فيها يعني. بعدين بنضيف عليه ده وهو سخن ونسيبه يبرد تماما، وهنتابع مع بعض الخطوات دي واحدة واحدة. دلوقتي اللبن اهو اللي باقي من ال4 كوبايات دول 3. هنزل بقى بالخليط. انا ضفت عليه نص معلقة كاكاو، ده اختياري، اللي مش حابب ما يضيفهاش يعني. ده الكيس بتاع الكريم كراميل اللي بيجي معاه، هفضيه برضو بيدي طعم حلو. طبعا بنفضل نقلب كده، ما نسيبوش خالص عشان ما يلزقش ويبقى ناعم وكريمي مش محبب. هما 3 دقايق بالظبط وهيبدأ يتماسك. انا هدوقه عشان لو محتاج سكر نضيف سكر. مش محتاج سكر. اللي بيحب الحاجة مسكرة بزيادة هيضيف سكر، انما انا مش بحب الحاجة مسكرة، فالسكر بتاعه مظبوط بالنسبة لي. هفضل اقلب فيه كده، واول ما يبدأ يغلي هوريهولكم. دلوقتي سمكه اهو بدأ يتقل اهو. خلاص كده هطفي عليه، وهنشوف هنحط البسكوت ونصب ده عليه وهو سخن كده، وهنتابع مع بعض. دلوقتي ده القالب اللي انا هعمل فيه البسكوت بالكريم كراميل، دهنته زبدة. وده البسكوت اهو اللي انا عاملاه، اللي انا كسرته يعني. بسكوت شاي عادي سادة يعني. طبعا الكمية اللي انتوا حابينها تعملوها يعني، ممكن اكبر ممكن اصغر على حسب يعني. دلوقتي هصب الكريم كراميل اللي انا عملته معاكم على النار. بسم الله.
هنحاول نقلبه كده كله مع بعضه عشان كله يشرب الطبقة دي. نحاول نسويه بقى كده بالشكل ده. من الحاجات السهلة اللي مش محتاجة فرن، يعني مش بتاخد وقت خالص. هنسيب ده بقى كده يبرد تماما خالص، وبعدين هقول لكم على الخطوة الجاية. دلوقتي هنسيح الشوكولاتة على حمام مية، نحطها على البسكوت اللي بالكراميل. دي مية بتغلي اهي، هحط دي كده كده. بنسيح الشوكولاتة على حمام مية، المية بتغلي من تحت والنار واطية خالص شمعة. هسيب بقى دي تسيح كده، وهحط لها معلقة زبدة عشان تديها لمعة، يعني معلقة زبدة كبيرة اهي، وهسيبها تسيح معاها على البخار، وبعدين هنتابع مع بعض. دلوقتي الشوكولاتة اهي اللي سيحتها على حمام مية بمعلقة كبيرة. دي الشوكولاتة اللي سيحتها معاكم بمعلقة زبدة كبيرة على حمام مية. يعني حمام المية ده حلة انا وريتها لكم في الفيديو، حلة بتغلي من تحت فيها مية، بتوطي عليها خالص، ونحط عليها بقى حاجة تكون مش هتنزل فيها قوي يعني لحد ما تسيح بالشكل ده. او الناس اللي عندها مايكرويف هتحطها في الميكرويف دقيقتين 2. هنزل بقى عليها هنا كده على الكريم كراميل اللي بالبسكوت بالشكل ده كده. هوزعه بقى كده، هوزع الشوكولاتة على الوش. ده بسكوت مكسراه قطع صغيرة، هحطه بقى على الوش. طبعا طبقة الشوكولاتة دي بعد ما بردت خالص، الكريم كراميل برد تماما، قعدت ساعتين تبرد. ما ينفعش نحط الشوكولاتة وهو سخن، كله هيصح هيخش في بعضه، مش هيبقى شكلها ألطف حاجة يعني. فلازم يبرد خالص، يبقى ساقع يعني، عشان الشوكولاتة ما تسيحش، لان هي كده كده سايحة، فهينزل كله يتدخل مع بعضه، فمش هيبقى شكلها ظريف يعني. ونسيبها بقى تبرد برضو تاني. الشوكولاتة دي هي هتبرد بسرعة اسرع من الكريم كراميل، يعني ممكن تقعد في التلاجة بقى ساعتين، عشان احنا الجو برد شوية. ساعتين في التلاجة، وبعدين هقدمها معاكم. دلوقتي دي الكريم كراميل بالبسكوت والشوكولاتة اللي عملته معاكم بعد ما قعد، هو بات ليلة في التلاجة، ما قعدش ساعتين ولا حاجة. هطلع واحدة دلوقتي واوريها لكم. دلوقتي ده شكلها بعد ما قطعتها، بصوا متماسكة ازاي. يعني بصوا شكلها، الشوكولاتة على الوش والبسكوت والكريم كراميل تحت. اتمنى تجربوها وان شاء الله تعجبكم، وبألف هنا.